الاخوان، السلام عليكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد ديال اليوم ان شاء الله. اليوم غندوي على واحد المشروع بالنسبة للدراري اللي بغينا يديروا شي مشروع صيفي يتحركوا به ويحركوا به الوقت. اليوم غنقترح عليكم واحد المشروع صراحة زوين وبتكاليف قليله، وكذلك ما فيش الوقت بزاف اللي كتخدم فيه، يعني واخا تكون خدام تقدر تعاود تخدم فيه، ومشروع زوين صراحة. اليوم المشروع اللي غنقترح عليك هو ال VR بهاد اللعيبات هادو. بالنسبة للناس اللي ما عارفينهم غنشرح لكم مزيان ديال هاد اللعيبات. وهذا المشروع ماشي اول واحد غنقترحو، يعني déjà دايرينو الناس ولكن خدام، يعني مشروع خدام. بالنسبة لهذا المشروع اللي بغى يديرو يقدر يديرو في جيش مثلا بحال la côte ديال البحر، جيش شي جرده كيكونوا فيها بزاف ديال الناس. يستحب ديرو في شي بلاصة تكون نقية شوية، يعني الناس فيها شوية classe من الاحسن، فهمتيني؟ هذه غير مستحبة. اما لما كانش مضطر ديرو في شي بلاصة ديرو. المهم الاخوان، بالنسبة لهذا المشروع هذا اش يحتاج هاد ال VR هادو. ال VR هما ال virtual reality، واحد اللعيبة كدير في العينين بحال كتحاول ملي كديرها في عينك كتحاول تعيش. انا نوريكم بحال شي فيديو بحال هذا الشكل هذا، كتحاول تعيش في ذاك الخيال ديالك شي لعيب مثلا شي train غادي، وما راه فيها الالعاب بزاف. بالنسبة لهذا المشروع هذا بشحال غيطلع لك؟ غيطلع لك بهاد ال VR هادي الا خديتوها من علي اكسبريس هذا هو الثمن ديالها، يعني الثمن هو هذا. وكاينه كذلك في المغرب تقدروا تجيبوها بثمن زوين، وكذلك اللي بغى يكومونديها من علي اكسبريس يقدر يتواصل معايا على هذا الرقم نكوموندي عليه، ماشي مشكل. المهم الاخوان مشروع زوين وبتكاليف قليله، وكذلك ما غتبقاش واحل مع زعما البلاصة فين غتحط ولا داكشي، يعني داكشي غتهزو غير في يدك، يعني تهز ال VR في يدك وداكشي عادي بخير ديزا، ما غتحتاج حتى شي حاجة اللي ثقيلة، ولا تقدر تجيبها sac à dos في ظهرك وخدام. كنت شفت واحد الدري كان داير واحد البلاصة فين كيهز هذوك ال VR، داير واحد l'affiche داير فيها 10 دراهم، هو كيديرو ب 10 دراهم يمكن شي 5 دقائق بحال هكاك، كديرها في عينك وداكشي كيديرها ب 10 دراهم، زعما مزيانه. يعني لا بعد واحد اكثرية كيديروها الدراري الصغار هما اللي كيلصقوا عليها، كيعجبهم هذاك الالعاب وداكشي، هما اللي كيديروها بزاف. شنو كيخاصك؟ كيخاصك واحد جوج تليفونات، يعني ماشي شي تليفونات غاليين، شي تليفونات بشي ثمن زوين ب 300 درهم بحال هكا، هذا هو المتوسط ديالهم، باش تخدم فيهم داك ال virtual reality. يعني تقدر كاع تخدم بتليفونك وتشري تليفون، دير جوج تليفونات، تجيب واحد ال power bank باش تشارجي التليفونات مرة مرة اللي هبطوا صافي، وكدير هذاك التليفون كديرو تما في هذيك اللعيبة، وكدير واحد هي كتخرج شي affiche مثلا من هنا ومن هنا. بالنسبة لا بغى شي واحد يلعب عندك، هي كتحاول تشدهم في يدك بحال هكا وتاشيري بنادم، شي واحد دايز يقول لي خويا مرحبا بغيتي هذا، يقدر يسولك تشرح ليه كيفاش تعجبو ويلعب معاك. المهم الاخوان هذا المشروع هذا تقدر تصور به، علاش الصيف كيكون جاي راه واش كاين. يعني بالنسبة للدراري اللي باغيين يتحركوا في شي مشروع، هذا المشروع اقترحته عليكم. بالنسبة للدراري اللي ما عارفينوش، اللي عارفينو ولا اللي مجربينو يخليو لي شي comment يقولوا لنا كيفاش déjà جربوا هذا المشروع كيفاش جاهم. المهم الاخوان هذا كان واحد الفيديو حاولت بارطاجي فيه هذه الفكرة. بالنسبة للدراري اللي يلاه بادين ولا باغيين يديروا شي لعيبة، الله يسهل عليكم كاملين. ما تنساوش ديروا الا استفدتي من هذا الفيديو، ما تنساش دير لي like للفيديو وخلي شي commentaire تحت ان شاء الله، ولا عندك شي سؤال مرحبا بك نجاوبك لتحت ان شاء الله. في اي سؤال خليه لي في ال commentaire ونجاوبكم كاملين ان شاء الله. إلى اللقاء.